أستثمر. رابعا أقرأ المقاطع. غ غي غو غي غو غ غن غن غن. خامسا أقرأ ثم أضع علامة في تحت الكلمات التي تعبر عن حيوان. غنم تعبر عن حيوان، أضع علامة. غربال لا تعبر عن حيوان. ببغاء تعبر عن طائر. رغيف لا تعبر عن حيوان. غراب تعبر عن طائر. مغن لا تعبر عن حيوان. غزلان تعبر عن حيوان، أضع علامة. بغل تعبر عن حيوان، أضع علامة. يغني لا تعبر عن حيوان. غار لا تعبر عن حيوان. غابة لا تعبر عن حيوان. نغاف تعبر عن طائر. سادسا اقرأ وأضع العلامة في أمام الجملتين المناسبتين للرسم. انتعل الغالي بلغة صفراء. غنى الغالي أغنية عن المغرب. سمع الببغاء الغالي يغني. قلد الببغاء الغالي. انتعل الغالي بلغة صفراء، أضع علامة. غنى الغالي أغنية عن المغرب، أضع علامة.